يا ترى تفتكر إن النرجسي بيرجع لك ولو بعد سنين لأنه اتغير، ولا لأنه ندمان، ولا لأنه لسه بيحبك؟ لو لسه بتصدق الكلام ده يبقى لازم توقف وتفكر تاني. النرجسي ما بيظهرش تاني علشان يصالحك أو ندمان، هو بيرجع بس علشان يكمل تدميرك، علشان يكمل السيطرة اللي بدأها من زمان. في الحلقة دي هتفهم ليه بيرجع، وليه رجوعه ممكن يكون أخطر من وجوده الأولاني، وإزاي تتجنب الفخ حتى لو قلبك لسه بيوجعك. قبل ما نبدأ موضوعنا النهاردة، حابب أفكركم إني بقدم جلسات استشارات أونلاين لأي حد محتاج دعم أو بيمر بعلاقة مؤذية أو صراع نفسي صعب. التفاصيل كلها هتلاقوها في وصف الفيديو تحت. خليني أوضح نقطة مهمة قبل ما نكمل. أنا ممكن أتكلم طول الحلقة بصيغة المذكر علشان أوصل المعلومة بشكل أسهل وأسرع، لكن لازم تبقوا عارفين إن الكلام عن النرجسية مش مربوط بجنس معين. يعني النرجسي ممكن يكون راجل وممكن يكون ست، وكل اللي بنقوله هنا بينطبق على الاتنين من غير استثناء. أول حاجة يا جماعة، النرجسي بيرجع بسببها وهو الملل أو الفراغ. الملل بالنسبة للنرجسي مش شعور عابر، دي حالة مزمنة بيعيش فيها لما ما يلاقيش حد حواليه يديله اهتمام أو يرضي غروره. ولما الفراغ بيسيطر عليه بيبدأ يدور على ضحية سابقة، حد يعرفه كويس وسهل يرجع يسيطر عليه. وساعتها بيشوفك انت، لانك بالنسبة له هدف متجرب قبل كده، عارف نقط ضعفك وبيفترض انك لسه بتفكر فيه او ممكن تضعف. فرجوعه مش بدافع حب، ولكن بدافع احتياج مؤقت، محتاج يملى وقته، يهرب من وحدته ويسترجع احساسه بالسيطرة. مش بيرجع لانه اتغير. لما النرجسي بيرجع، اوعى تصدق انه ندمان او اتغير، ده بيرجع لانه لسه عايز منك حاجة. ممكن يكون محتاج اهتمام يعيد له احساسه بالاهمية، او محتاج فلوس تساعده يخرج من ازمة، او حتى علاقة عاطفية او جنسية يرضي بيها احتياجاته. وفي كل الحالات الهدف الحقيقي هو السيطرة. يرجع يتحكم فيك، يخليك تلف حوالين نفسك، ويستغل أي مشاعر لسه عندك ناحيته علشان يسيطر بيها عليك من جديد. النرجسي ما بيحسش بوجعك، ومش فارق معاه خالص إذا كنت بتتألم بعد ما مشي، حتى لو تأثير غيابه كان مدمر ليك أو لولادك. هو مش بيشوف ده ولا بيعتبر نفسه مسؤول عنه، اللي بيهمه بس هو نفسه وراحته ومصلحته. مشاعرك، دموعك أو معاناتك بالنسبة له مجرد تفاصيل مش بتدخل في حساباته أبدا، لأنه ببساطة ما عندوش تعاطف حقيقي. النرجسي من جواه مليان فراغ، شعور دائم بالنقص والوحدة حتى لو حواليه ناس كتير. وعلشان يهرب من الإحساس ده بيحاول يملاه بأي طريقة: علاقة، اهتمام، إثارة، سيطرة. وأكتر وسيلة بتكون مضمونة بالنسبة له هي إنه يرجع لك، لأنه جربك قبل كده وعارف إزاي يسيطر عليك، ويبدأ لعبته تاني من الأول. يرجع يوعد، يتقرب ويضحك، وبعدين يسحبك تاني في دوامة التلاعب من غير ما تحس. النرجسي بيراقبك من بعيد، ولما بيشوفك إنك مكسور أو تايه أو مفتقد ثقتك بنفسك بيلقط الفرصة على طول. بيشوف في ضعفك ده باب مفتوح يرجع منه بسهولة من غير مقاومة منك. ساعتها بيرجع بكلام حلو ووعود زائفة، ويدعي إنه اتغير، وكل هدفه إنه يمسك زمام حياتك من جديد. هو مش راجع علشان يسندك، هو راجع علشان يستغل لحظاتك الصعبة ويثبت لنفسه إنه لسه يقدر يكسرك تاني. النرجسي يا جماعة ما بيستحملش الوحدة، بتخنقه وتحسسه بالفراغ اللي جواه. بس لما الناس بتبعد عنه، أو لما بيفقد السيطرة على شخص كان بيمده بالاهتمام، بيبدأ يحس بالقلق والتوتر. ساعتها بيرجع لك مش علشانك ولا علشان هو بيحبك، هو راجع علشان يلاقي حد يملاله الفراغ ده، حد يسمعه، حد يطبطب عليه، يديله إحساس إنه مهم. رجوعه مصلحة مؤقتة مش مشاعر حقيقية. هو بيهرب من وحدته، وانت بتكون وسيلته المؤقتة للهروب ده. النرجسي يا جماعة بيعيش على الاهتمام، وده بالنسبة له زي الأكسجين بالظبط. من غيره بيحس بالفراغ وبإنه مش موجود. فلما الناس بتتجاهله، أو لما بيفقد مصدر كان بيمده بالاهتمام والانبهار، بيبدأ يحس بالانهيار الداخلي. ساعتها بيرجع لك لأنك كنت مصدر كبير للتقدير والانتباه والانبهار اللي هو محتاج له. بيرجع علشان يسمع كلمات الإعجاب، يشوف نظرات الانبهار، ويحس إنه لسه ليه قيمة. هو مش راجع علشان العلاقة، هو راجع علشان جرعة اهتمام تغذيه نفسيا وتخليه يحس إنه لسه في الصورة. كمان يا جماعة النرجسي راجع مش علشان يعتذر ولا علشان يعالج اللي كسره فيك، هو راجع علشان يختبر حاجة واحدة: هل لسه يقدر يسيطر عليك؟ وهل لسه يقدر يحركك بكلمة، أو يخليك تلف حواليه مرة تانية بنظرة منه؟
رجوع النرجسي اختبار قوة مش مشاعر. لو حس انك فتحت له الباب حتى ولو بشك بسيط، بيرجع يلعب لعبته القديمة وبنفس الاسلوب. كل حركة وكل كلمة بيستخدمها علشان يرجع لك او يرجعك تحت سيطرته، لان اكتر حاجة بتشبع النرجسي هي شعوره انه المتحكم فيك وفي ردود افعالك، وانه لسه ماسك الخيوط كلها. النرجسي يا جماعة مش بيتقبل فكرة انك تسيبه او تخرج من تحت سيطرته، ده بالنسبة له اهانة شخصية. فلو انت اللي مشيت او خدت قرار تقطع العلاقة، بيفضل شايل جواه غضب ورغبة في الانتقام، وبيستنى الفرصة المناسبة علشان يرجع، مش علشان يصلح لكن علشان يعاقبك. عايز يخليك تندم ويحسسك بالذنب ويفكرك انك عمرك ما هتعرف تمشي من غير ما تدفع الثمن. بيظهر بشكل ناعم لكن جواه خطة للانتقام العاطفي والنفسي. عايز يكسر ثقتك بنفسك، يخليك تندم انك استقويت عليه في يوم من الايام، وانك قدرت في يوم تخرج من دايرته. النرجسي نادرا ما بيقفل الباب نهائي، دايما بيسيبه موارب حتى لو بان انه اختفى او انتهت العلاقة. ممكن يبعد وممكن يعمل بلوك او يتجاهلك، ولكن هو بيراقبك، بيتأكد انه لسه عنده مدخل في حياتك من خلال تواصل بسيط، رسالة فجأة، لايك على صورة، او حتى سؤال من طرف حد مشترك. كل ده بيعمله علشان يفضل شايفك ويعرف اخبارك ويختار اللحظة المناسبة للرجوع. هو مش ناسيك ابدا، هو بس بيركنك مؤقتا علشان وقت ما يحتاج يرجع يلاقي الباب لسه مفتوح. كلنا عارفين يا جماعة ان النرجسي ما بيشبعش مهما اخد منك من حب او اهتمام او وقت او فلوس او طاقة او حتى كرامة. دايما بيحس انه عايز اكتر. هو مش بيشوف عطائك ده كتقدير له، بيشوفه كحق مكتسب. بيطمع في المزيد حتى لو استنزفك لآخر نفس. لو حس ان في حاجة لسه ممكن يطلعها منك، هيرجع فورا، يرجع بمظهر ندمان او مشتاق بس جواه نية استغلال جديدة. لان النرجسي دايما شايف انك مصدر بيقدر يستخدمه، وطالما لسه في حاجة ممكن يستفيد بيها هيرجع مرة تانية ومش هيبطل رجوع. كمان حاجة مهمة يا جماعة، النرجسي بيحب يخلق الفوضى، بيحب يشوفك متوتر مضغوط وبتعيط او بتصرخ، لان ده بالنسبة له علامة انه لسه قادر يأثر عليك. هو بيرجع مش علشان يهدي الموضوع، ولكن علشان يحركه اكتر. بيبدأ بإثارة مشكلة صغيرة، يدخل في جدال تافه، يلومك على حاجة قديمة او يقلب الكلام ضدك. كل ده علشان يشوف رد فعلك. كل مرة بتتأثر، بتغضب او بتدافع عن نفسك، هو بيحس انه اقوى، لانه قدر يحرك مشاعرك زي ما هو عايز، وده بيديله احساس بالسيطرة والانتصار. المشكلة عنده مش في الحل، المشكلة عنده هي المتعة اللي بياخدها من الفوضى نفسها. النرجسي مش بيرجع لانه مشتاق لك، بيرجع لانه عارف ان جواك لسه بعض المشاعر، عارف انك ممكن تكون لسه بتحبه او لسه في جزء منك بيتمنى انه يتغير. ساعتها بيبدأ يتلاعب بالمشاعر دي بمنتهى الذكاء، يقولك كلام حنين، يعتذر، يفتكر لحظاتكم الحلوة مع بعض، ويقنعك انه اتغير. لكن الحقيقة هو بيستغل كل نقطة ضعف جواك، كل حنين وكل امل وكل لحظة ضعف. بيستخدم مشاعرك ضدك ويخليك تلوم نفسك وتسامحه وتبرر له. وده جزء من متعته الخفية، انه يوصل لمرحلة انك تدافع عنه وهو اصلا راجع علشان يكسرك مرة تانية. النرجسي لما بيقرر يرجع ما بيرجعش بنفس الشكل القديم، بيرجع بوش تاني، بقناع مختلف وكلام مختلف وبأسلوب اكتر اقناعا. ممكن يظهر كأنه نضج او اتغير او عرف غلطته، ويبدأ يتكلم عن الوعي والنضج والعلاقات الصحية. بيقدم نفسه كنسخة محسنة، بيتصرف بهدوء وصبر، بيخليك تحس ان الرجوع قرارك انت، وانك بتديله فرصة تانية بإرادتك. لكن الحقيقة هو بس غير طريقته مش نواياه. كل اللي بيعمله علشان يخدعك ويوصل لنفس النتيجة. ترجع له وانت عارف انك انت اللي اخترت، لكن هو اللي زقك علشان ترجع بخطة مقنعة ومحكمة. النرجسي يا جماعة ممكن يختفي سنين وفجأة تلاقيه ظهر من غير اي مقدمات، مش علشان انت وحشته ولا لانه اتغير، لكن علشان يختبر حاجة واحدة بس، هل لسه ليه تأثير عليك ولا لا. ولو شاف انك لسه بتتأثر بيه، بيحس بانتصار كبير جدا، لانه وقتها بيعرف ان غيابه محرركش منه وانه لسه سايب بصمته جواك. هو مش راجع ابدا علشان الحب، هو راجع علشان يقيس مدى سيطرته ويطمن انك ما زلت تحت تأثيره.
الهدف الحقيقي يا جماعة إن النرجسي بيرجع أوقات مش علشان يبدأ صفحة جديدة، لكن علشان يفتح صفحة الأمل الكذاب. بيقنعك إنه اتغير ويفتح لك باب الرجوع بكلام ناعم ووعود حلوة ونظرات كلها ندم. ساعتها قلبك بيرق وتبدأ تصدق إن ممكن تكون في بداية جديدة. ولكن الحقيقة إن كل ده جزء من خطته. هو بيرجع علشان يديلك الأمل ويبدأ يدمره مرة تانية بإيده، ويفضل يراقبك وانت بتتألم من خيبة الأمل. يحس بقوة رهيبة لما بيشوفك بتنهار تاني. ده يا جماعة مش رجوع صادق، ولكن انتقام نفسي ناعم مؤلم أكتر من أي إساءة صريحة. النرجسي يا جماعة نادرا ما يطلب اللي هو عايزه بشكل صريح، لأنه ما بيحبش يبان إنه محتاج أو ضعيف. بدل ما يقولك ساعدني أو أنا محتاج كذا، بيبدأ يلعب على مشاعرك. بيشتكي، يلمح، يتكلم عن ظروفه، أو يثير تعاطفك بأي طريقة. يقرب منك ويخليك تحس بالذنب أو بالواجب أو إنك الوحيد اللي فاهمه. بالأسلوب ده يخليك تقدم له اللي هو عايزه بإيدك من غير ما يطلب، ومن غير حتى أنت ما تحس. هو شاطر جدا في التلاعب، وبياخد اللي هو عايزه بطريقته، مش بالسؤال ولكن بالضغط العاطفي والذكاء النفسي. لما النرجسي يرجع ما تتخيلش أبدا إنه راجع علشان يصلح اللي بوظه أو يعوضك عن اللي عمله فيك. هو مش راجع بندم حقيقي، ومش جواه نية أبدا لأنه يصلح أو يصحح الوضع. هو راجع ومعاه خطة جديدة للسيطرة، خطة متغلفة بكلام ناعم ووعود مغرية وادعاء إنه اتغير. لكن جوه الخطة دي في نية واضحة إنه يرجع يمسك زمام حياتك مرة تانية ويتحكم فيها، ويخرب أي استقرار وصلت له أثناء غيابه. هو مش راجع يبني، هو راجع يهدم مرة تانية، بس المرة دي بهدوء أكتر، ذكاء أكبر، علشان يضمن إنك مش هتفلت منه تاني. خليك فاكر دايما، النرجسي بيرجع مش علشانك، بيرجع علشان نفسه، احتياجاته، ملله ونقصه. رجوعه مش دليل حب أبدا، ولكن دليل إنه لسه شايفك صيد سهل. بس المرة دي انت مش نفس الشخص. انت أكيد اتعلمت وفهمت وعرفت مين اللي قدامك ده. فلو رجع اوعى تفرح أبدا. افهم ان دي فرصة أخيرة علشان تقفل الباب تماما وتحمي قلبك وحياتك من جديد.